يلا معنا نتفرجوا في الماتش الودي الثاني للمنتخب، هذه المرة ضد البنين اللي عندنا معها قصة طويله. في 2018 كان ضيع زياش البيلانتي الشهيرة وبسببها تقصينا من كاس افريقيا. واحد الشمس راه ما يمكنش، راه بزاف هادشي. الصومال، والله الا الصومال. الجمهور البيني حاضر سوا معانا، مشطين الدعوة تاعهم لعابة البينين. سالا الماتش ب1-0. المرة اخرى البيت ديال الكعبي كيدير اداءات كبيره، وكالعادة الدور ديال المدرب ما كيبانش. ما عرفتش الا بقاو هكا راه ما يدير والو في كاس افريقيا.